اهلا، يا صباح الخير، معكم كريمة، مرحبا بكم في la chaîne تاعنا The Comedy Z. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل لاباس وانتم تشوفوا في الفيديو تاعنا تاع اليوم. La vidéo تاعنا اليوم راح تكون متنوعه، راح نديرو مع بعض ménage وراح نخرجكم ايضا، فابقوا معنا الاخير ويلا نبداوها مع بعض. قولوا لي البنات كي راكم دايرين، ان شاء الله تكونوا بخير. كي راكم تفوتوا les vacances؟ كاش خرجه، كاش تحواس، كاش تبحار، ولا غير في الدار وال ménage؟ Bon، اليوم بغيت هكا نشارك معاكم روتين، قلت نديرو مع بعض ménage. رانا في شحال ما درناش هكا فيديو فيه ménage. نحفزكم شوية surtout لي هكا قاعدين غير في الدار وكلش، باش ما يقنطوش ويقولوا بلي الدنيا كاع راح تحوس، حنا في الدار normal عادي. المهم هنا جبت الجيش الوردي تاعي كما يقولوا لي صحاباتي تاع انستغرام. بالمناسبة كي ندير ménage، يعني شحال من خطره ندير هكا les reels ونبارطاجيهم في الانستغرام، يعني يجيني ساهل بالخف ان نحطه، ولكن في اليوتيوب شويه. فنهار لي هكا نبغي ندير ménage لازم لي نبدا بكري باش هذيك هي نجي juste juste مع الوقت. المهم مسحت شوية غبرة، يعني حاجة خفيفة برك، وهذا ال tapis décidé ت باش نغسله. ولا هنايا كما راكم تشوفوا جيت باش نقي les fauteuils تاوعي ولقيت الدراهم. اي الزوج يقول لي كي تلقيهم راهم من مكسوبك، وديك الفرحة. لهنايا جيت نقي les fauteuils تاوعي. بالمناسبة على بالي تنقوا بال aspirateur، انا ما عنديش، فراني بهادي ما بيد ما شريت واحدة ان شاء الله. وعاودت رجعت كلش لبلاصته. وهنايا بغيت نغتنم الفرصة ونرد على البنات اللي دائما يقولوا لي les fauteuils تاوعك من شارينهم. انا قبل الزواج شراهم الزوج normalement واحد la page هكا من العلمه ولا من سطيف ولا ما على باليش، ولكن صغير متين والكبير شوية شوية تهرسنا وعاودناه. فعلى هادي ما حطيت لكمش la page وما عطيتكمش معلومات، ما بغيتكمش تشرو حاجة ماشي حتى لتما. كملنا ال ménage وهودنا لتحت باش ننشر القش. كنت déjà درت machine à laver صباح قبل ما نبدا في ال ménage. Alors قلت ننشراه مادام كانت تاني الشمس والحمان. خرج هذاك ال tapis تاع ال fourrure باش نغسله هو و les descente-lits. قلت ن profiter مادام السباله جات، يعني هاد العقلية الجزائرية نظن قعدنا كي تجي السباله نغسلو ونحكو ن profiter و، ونهار اللي تتقطع يا هذاك النهار نديرو حاجات اخرين. المهم نشرت القش خليته ينشف، وفي هذاك الوقت جيت باش نغسل les tapis. ولا هنايا كما شفتوا المرة اللي فاتت شريت هاد la brosse باش نغسل بها les tapis، جاي تاع سيليكون هكا ال fourrure تاعه ما يروحلهش. فبديت نحكه بسيدو لانه كان شوية مسخ وما بغيتش نغسله ب les brosses الاخرين. المهم غسلته الله الله، درت حاله هنايا بالماء وتزرزق. شكون اللي تبغي تغسل les tapis كيما انا؟ surtout كي نتفرجوا دوك les vidéos اللي يديروهم في الانستغرام يحفزوك انك تنوضي في الليل تغسليهم. وبعد ما غسلت les tapis وخليتهم يتنشفوا جيت فرشت هذا ال tapis وعطرت الدار. بسم الله ما شاء الله والحمد لله يا ربي كلش نقي. المهم لهنايا مع المغرب قالنا الزوج يلا نخرجكم، وخرجنا خرجه عائلية. ولهنا بغيت نديكم باش تشوفوا طريق جديدة اللي داروها بزاف شابه، يعني بسم الله ما شاء الله تهبل والضواوي وحنا نكلاكسونو، يعني ماشي غير الوهامه، يعني كاع الجزائريين فرحوا بها والحمد لله يا ربي. هكا اضافات في بلادنا يعني تخليك تشعري بالفخر. المهم لهنا جاي طلع على ال port، شوفوا لهنايا تاني المنظر شحال شباب. فتقريبا كاع اللي يجوا لهنايا يحبسوا ويهودوا يشوفوها، فيها اطلالة بزاف شابه. على هذه الزوج حبس لنا وكان هودو شوفوا، يعني اللي ما يقدش للدرجة تاع المدينة هاد البلاصة فيها بزاف الهدوء والاسترخاء، ننصحكم بها. ولهنايا درت لكم هكا جولات في وهران. على بالي بزاف ناس الغربة هكا يكون عندهم الحنين لوهران وشوارع وهران، فدرت لكم هكا مقتطفات. لهنا كانت جوايه 10 هكا، الزوج قالنا شو قلتوا عليها نروحوا سانتا كروز. واحد الفرحة ما تخيلوش، انا قلت له وروحوا ماذا بينا. قالنا خلوا العشاء حتى مع 12 ولا نتعشوا، فشرى لنا شيبس، اكلنا شوية شيبس يعني صبرنا روحنا. ومن بعد جينا هنا سانتا كروز، هذه هي الدخلة تاعها. صراحة انا صح نسكن في وهران بصح عمري ما شفت سانتا كروز وكان في خاطري نشوفها. لا غالب يعني من البكري كنت كي نسمع سانتا كروز نربطها مباشرة ب les agressions اللي يصروا فيها، هذوك قصص الرعب اللي كنا نسمعوهم نخاف. ولكن حاليا نظرتي ليها كاع تبدلت، الحمد لله راه فيها الامان والغاشي الحمد لله يا ربي. فهنايا كي وصلنا انا تفاجات كي لقيت هكا jardin بزاف شابه. ولهنايا جينا للاطلاله الساحرة انك تشوفي وهران complet من الفوق والضواوي وتسمعي هذاك الصدى تاع المدينة، يعني اطلالة جد ساحرة. ولكن انا شوية دخت شوية من الاماكن العالية، ما عنديش courage. ولهنايا هذه تيليفيريك وهذا الجامع جاي غير حداها. المهم درنا هكا tour complet انا والزوج. كما تعرفوا عجوزتي شوية كبيرة ما تقدش لهذيك الدورات، فدرت هكا شوية دورات مع الزوج، عاودنا ريحنا معاها، عاود درت دورات مع اخت زوجي. درت لكم جولة للداخل في ال jardin تاني بزاف شابه، نخليكم على فيديو. كما شفتوا جمعنا في ال jardin، ريحنا شوية ومن بعد جينا باش نشرو الماء، عطشنا شوية. جينا عند هذا اللي داير مثلجات سانتا كروز، نظن كاين غير هذا تما. كنا في الليل، c'est pour ça ما على باليش. المهم نظن كاين غير هذا يبيع هكا les chips، maïs، الفلاش، la crème، يعني تلقوا عنده هاد الامور. ولكن بالنسبة للاسعار يعني كلش بال double، الحاجة اللي تكون 5000 يبيعوها 10000. هكا كنت نفيدكم ولا اللي يبغوا يجوا. شفتوا هذوك الديور الصغيرين يجمعوا فيهم ولا ياكلوا فيهم. ولا هنايا هاد الالعاب سموهم normalement العاب القوه، هي normalement للرجال ولكن تقريبا غير النساء كانوا يلعبوا فيها. المهم في الاولى كنا كاع في القمه، ومن بعد عاودنا هودنا. ولا هنايا كاين هاد الكنيسة، normalement نقدروا ندخلوا لهاد الكلوالي هكا، ولكن من كان الليل وكلش كلش كان مبلع. ان شاء الله نعاود نولوا لها في النهار ونصور لكم مليح مليح وتشوفوا الداخل كيفاش جاية. انا كنت باغا زدت نكتشفها ولكن الله غالب الليل ويعني وجات هكا ما كانش في ال programme. المهم لهنا بغينا نتعشوا، جينا للعقيد. بسم الله ما شاء الله، العقيد عندنا تقول في النهار، يعني هنايا والله لا كانت قريب الوحدة هكا ومازال الدنيا تمشي وكلش. المهم عشانا شرينا هكا بيتزا family، كانت بزاف بنينه. صورت لكم هذا المحل اللي يبغوا بيتزا بنينه، هذا يبيع بيتزا بزاف شابه، كولو رحمو كيما يقولوا. المهم تعشينا الحمد لله يا ربي en famille، وكانت خرجه بزاف شابه، يعني مع الزوج فيها بنه ومع العائلة ثاني فيها بنه. المهم بعد زدنا رحنا كلينا les glaces، وحتى لهنا تكون خلاص la vidéo تاعنا. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم وتكونوا تحفزتوا وتكونوا ايضا خرجتوا معايا وبدلتوا جو. وما تنساوش خلوا like و commentaire وتهلاو لي في رواحكم. سلام.